تفضل معي. هذا السيرك اللي حكيت لك عليه. ايوه. اوكي. طبعا انت بتدير الومضه الاعلاميه، بتحكي على السيرك كيف انه هو بيزور المدن الليبيه وهيك. طبعا. انا اعطيتك شنو بتحفظ ولا؟ ايوه اوكي. سامي تعال. كنت كنت هون. شو تدير غادي؟ شو تدير؟ كنت عند النمر. تعال اخوي، هذا انس. فتح لي قفص بتاع قردة، فيه 5 قردة، قعدنا نلودوا وراهم. لقيتهم بعدها. هذا عمو بيدير هذا مذيع بهي هو بيدير بيصور معانا، وانت بتطلع في النهايه شو بتقول؟ مرحبا بكم في سيرك العالمي في رمضان. ايوه نبداوا. اوكي نبدو. قريبا تعود البهجة والفرحة إلى المدن والشوارع الليبية، ونستقبل شهر رمضان ولياليه ومسراته. مفاجأة سارة سوف تجوب المدن والشوارع الليبية وكل العائلات والأطفال. اوكي تمام ممتاز. شنو اللي ممتاز؟ اوكي حتكمل هيك بهي. هذه بروفا. شنو معناها ممتازة؟ ممتاز يعني كويس. ليش تقولي لا هو ممتاز وانا ما تقولي ليش ممتاز؟ لما تولي زي تنقول لك ممتاز. خلاص ما نزين. حطولي زي حي لبستني بالياتشو. شو تبيني نلبسك انا؟ وتدرب اصول. ما تقدرش تدرب الاصول لانك صغير. انت توا بالياتشو بس. خليك هنا. خلاص خلينا نكمل مع الراجل. كمل اخوي تفضل. قريبا تعود البهجة والفرحة إلى شوارع والمدن الليبية، ونستقبل شهر رمضان ولياليه وسهراته. مفاجأة سارة لكل العائلات والأطفال الليبيين. مرحبا بكم أصدقاء الصغار سامي في شهر رمضان. مازال ما كملش. نعود سيدي. سي وليد نعود. قريبا تعود البهجة والفرحة إلى الشوارع الليبية. ليالي رمضان قريبا. مرحبا بكم في ليالي رمضان قريبا. يا سامي مازال ما كملش. لما يوصل في الفقرة الأخيرة أنت تخش تتكلم. قريبا تعود البهجة والفرحة إلى الشوارع والمدن الليبية، ونستقبل شهر رمضان. مرحبا. عايش ولدي يزي عايش ولدي مازال دورك مازال. خلي يكمل الراجل. نكملوا بعد تنقل. انت كل يوم تدير لي كارثه هيك. برا امشي العب. ما تفتح على شيء مش زي امس. ان شاء الله قريبا ستعود الفرحة والبهجة في كل المدن الليبية، وان شاء الله سنستقبل رمضان بلياليه وسهراته. يا مدام شوف الفل. سامي ترى يمس في الباب مقبلك. تعال يعيش يا مدام. شويه بس على الجاي. شو قلت لك انا؟ شو قلت انا؟ تعال خليه بحذاك. بنرفع بحذا النمر. ما بياكلوش النمر. امس طلعت لي القروده، صبح طلعت لي الكركدن، ومبكري طلعت لي الدب. توا شو بتدير ترى؟ ما عادش تفتح ولا قفص بكل. قريبا سوف تعود الفرحة والبهجة إلى الشوارع والمدن الليبية، وسنستقبل إن شاء الله رمضان بلياليه وسعادته. يا مدام لو فما المورة قاعد يحل. سامي تعرف يمكن يفتح عليهم. انا ما عندي منديل. يفتح عليهم حتى المروض نتاعهم مش هنا. يفتح عليهم. في كلاب مدام أربطوا. في كلاب. نرفع واحدة الكلاب. أربطوا اللي يحل علينا الدنيا. تعال اسمع، برا هيك في كلاب غادي العب معاهم. خليني نصور مع الراجل. هاي سي وليد. قريبا ستعود الفرحة في شوارع ومدن ليبيا. يا مدام شوف الفل. سامي يطلع عندنا تصوير بنصور الكلاب جوني. قريبا ستعود الفرحة في شوارع ومدن ليبيا. إن شاء الله في رمضان ستكون هناك سهرات وليالي رمضانية شيقة جدا. افتحوا. شو تدير هنا؟ يا ودي السودة خرجت. تبغى نشوف فيهم؟ خرجت. اسمع خلاص رديتهم مكانهم. اطلع بكمل التصوير. لا مانيش مكمل. رديناهم. يا بنتي انا اثنين يعني انا واثنين وينه؟ عمو انا لقيتك. يا مدام غير اسمع يا مدام
مرة جيب لنا شو يروح بيا بطلت يا بنتي. لا اطلع. لا مانيش طالع، جيب لي كربة لاني تروح بيا ولا خدها من الكاميرا تروح بيا. اطلع. يا ودي مانيش طالع ماني قلت لك. اسمع كلام تطلعش نجيبوا مذيع ثاني راه. إن شاء الله على قريب نفرحوا وتدخلنا البهجة والفرحة على حياشنا، ونستقبلوا شهر رمضان ونعيشوا الفرحة مع عائلاتنا وصغيراتنا. وفي هذا المجال عندنا السيرك الإيطالي أورفي. سمعيني يا أخي العيل وين مشي؟ هو هنا بس يلعب مع طرزان هنا وجاي. شو طرزان؟ النمر هذا شو قدامك تشوفي فيه. معقول يلعب قصدك مع نمر؟ شو في؟ ما في شيء غير كملي ما في شيء. قصدي مشي شوف النمر شو فيه؟ سامي تعالى شو فيه؟ تعال. مش قلت لك ما تديرش هي هنا خليني نكمل خدمتي قصدي بسرعه. صغار يلعبوا مع النمر مش بعدين نصورك حتى انت. هاي كملي ما تخافيش. السيرك الإيطالي أورفي ولأول مرة في ليبيا، في عروض ممتعة وشيقة، في حاجات هلبة مليحة، في نمور وأسود وهلبة عروض. إن شاء الله تلقوهم على قريب في هيا نموري. ممكن تقولي شنو انطباعكم اول مره تجوا تشوفوا الاسود؟ أول مرة نشوفوهم معناها اون ديريكت هكا في الوضعية هذه. أنا أول مرة يعني اول مره على تشوفوهم المباشرة. لايف. إيه. اوكي شنو اكثر حاجه باسمك ما تبيش تطلعي بكاميرا خفيه؟ باش نطلع كاميرا خفيفة هو بروحك حبيبي. تعالي اطلعي بكاميرا خفيه. انت بروحك شو كاميرا خفية؟ قصدي الكورة والدنيا كاميرا خفية. انا في كاميرا خفيه. أنا شفت أنا بكاميرا خفية. كاميرا خفيه. كاميرا خفيه في رمضان على 218. هاي شفت كاميرا. أنا بكاميرا خفية قبل. هاي كاميرا. هاي الكاميرا. السلام عليكم. لازم ندور على مذيع قدم الومبا. غدوة إن شاء الله ندير لكم حلقة ثانية في السير. نخليكم في حواسكم.